شنو هاي استاذ حسام؟ هاي 1.5 مليون، اذا اشتريت من عندي البايك فال1.5 مليون راح تصير فرق البنزين مال سنه، يعني بالسنة الوحدة راح يصير عندك فرق 1.5 مليون اذا اخذت البايك. ليش؟ لان التفويله الوحدة تمشيك 1000 كيلو متر، يعني البايك ال BJ 30 راح تمشيك 1000 كيلو متر بالتفويله، الخزان 50 لتر، راح الفرق مالك بالسنة يصير 1.5 مليون، وهذا ربح لك. سيارتنا متوفرة بالنقد حاليا 31 مليون و500. باوع لي، شوف المودات، شوف الامور اللي بالسياره. سيارة مفوله مفوله، مواصفات كامله. باع علي، قرب لي، بانوراما كامله، قرب لي، شوف البانوراما، باع البانوراما، شوف البانوراما وطولها، مساحة كبيرة بالسياره. السيارة ضمان 6 سنوات و8 سنوات على البطاريه. متوفرة البيع بالنقد 31 مليون و500. جاوبني. وهاي المودات مال القياده، ست مودات قياده، والسيارة حلوة ومتوفره بكل الالوان. عنواننا ديالى بعقوبه، مجاور جراج البحيره.